جبت له الفاتورة تاع النقال، الضحكة تحبس له. واش هبل؟ 4000 دينار، هذه صفقة. راك متاكد ما نساوش الصفر؟ مالي les 200 تاع نجمه، ما كانش مفاجآت وانت تبقى هكذا بلا les 200. مع les 200 تاع نجمة استفيد من مكالمات غير محدودة مدى الحياة، 7 أيام على 7، 24 ساعة على 24، نحو كل الشبكات وحتى نحو الخارج. خلال رمضان les 200 تاع نجمة ب 5000 دينار فقط. نجمة، نحبها ونحب اللي يحبها.